السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفوا برنامج دور خروج المغلوب اللي هو الملحق لدور 16. هادو هما المباريات هذا الاسبوع في دوري ابطال اوروبا، والمباريات اللي غتكون على الشكل التالي. يوم الثلاثاء غيكونوا اربع مباريات، والمباراة الاولى غتكون بين باريس سان جيرمان الفرنسي وستاد بريست الفرنسي، وهذه المباراة غتكون مع 6:45 بتوقيت المغرب. والمباراة الثانية اللي غتكون ما بين مانشستر سيتي الإنجليزي وريال مدريد الإسباني، وهذه المباراة غتكون مع 9 ليلا بتوقيت المغرب. والمباراة الثالثة اللي غتكون بين يوفنتوس الإيطالي و PSV اندهوفن الهولندي، واللي حتى هي غتكون مع 9 ليلا بتوقيت المغرب. والمباراة الأخيرة في هذه الليلة اللي هي يوم الثلاثاء اللي غتكون بين سبورتينغ لشبونة البرتغالي وبروسيا دورتموند الألماني، واللي حتى هي غتكون مع 9 ليلا بتوقيت المغرب. ودابا غنشوفوا المباريات اللي غتكون يوم الأربعاء 12 فبراير. المباراة الأولى اللي غتكون بين أتلانتا الإيطالي وكلوب بروج البلجيكي مع الساعة 6:45 بتوقيت المغرب. والمباراة الثانية اللي غتكون بين فاينورد روتردام الهولندي ضد ميلان الإيطالي، وهذه المباراة اللي غتكون مع 9 ليلا. والمباراة الثالثة اللي غتكون بين موناكو الفرنسي وبنفيكا البرتغالي، اللي حتى هي غتكون مع 9 ليلا بتوقيت المغرب. والمباراة الرابعة في هذا المساء يوم الأربعاء ستكون بين سيلتيك وبايرن ميونخ الألماني. هذا هو برنامج دور الذهاب في هذا الأسبوع في دوري أبطال أوروبا، في انتظار مباريات العودة اللي غتكون الأسبوع المقبل. ما تنسوش تخليو لنا أهم مباريات في هذه الجولة في التعاليق. في الأخير ما تنسوش الاشتراك في القناة ومتابعة الصفحة لكي يصلكم جديد الكرة المغربية والعالمية، وشكرا.